بس خليني نقول هيا انطلقنا في طاروق شاعر عتيبة حمد الشيباني وشاعر مطير وسيد الساحة حاكمة تركي الميزاني. مرحبا في محل الشرف ولا المواجب العزوة اللي على الطلات ما يلحق ميدان. الله أكبر، يا مرحبا عند أهل الشرف والمواجيب. رسالة الحلة اللي قائمة على النظافة وعلى الأدب وعلى الخلق وعلى احترام الضيف وعلى رسالة قوية من حمد الشيباني ما يلحق مداها. حلة بني مشيب حلة حقيقية ما يلحق مداها، ويشهد الله اللي حضر عندهم وأنا من الناس اللي حضروا عندهم إنك يا رجل كأنك لم تدخل حلة قبلها، والنعم بجميع القبائل، ولكن من صفة يعني شفتها فيهم من كرم وطيب واحترام للضيف. تفضل يا أبو موضي. تحتاج من بعض الأناديب المال عبد تحتاج من بعض الأناديب. الله أكبر. يا قايد الساحة بندري. طيب الليله الملعبه تحتاج بعض الهناديب، تحتاج معاني، تحتاج تضبيط اوضاع يا ابو نايف، تحتاج مناقشه امور يعني تجعل وضع الساحه في طريق صحيح. يا قايد الساحه هنا طبعا ما يجحد بالامانه هذا اللقب لسيد الساحه حاكمه الا واحد، وحقوق الرجال تعطى ولا تؤخذ بالغصيبه. فانا اقول بيض الله وجه حمد الشيباني قال شيء كلنا شايفينه يا قايد الساحه. الملعب نبى ندرج رحاها، نبى ملعبه قويه، نبى حبوب تطحن خلف هذه او تحت هذه الرحاه. الرجل هنا يفتح الباب ويدع النقاش لتركي، هل تركي يقبل استلام المعنى او لا؟ تفضل يا ابو موضوع. دوم البقايا مرحب الرجال تفعل الطيب ولد مشيب جبال يزبل الجالي حصاه. الله اكبر. دام البقاء المرحب عن رجال تفعل الطيب، ما جبت شيء يا حمد، ها احنا نعرف طيبكم. ولد مشيب جبال تذر في حصاها او الرجال تزبن في حصاها، وانا اشهد بالله انهم الجبال الراسيه الثابته ان بغيت في علم الطيب وان بغيت في الشر. فانا اعتقد انت ترك الفين بالامانه اعطى هذه الحله الكبيره حقها ولا غرابه. ترك الفين لا يحب الاسقاط في حفلات لا بسلام ولا بترحيبه، هو الشاعر يعني من الشعراء القلائل اللي ما يحب التمرير على الحله لا بسلام ولا بترحيبه. تفضل. خبرك شاعر وتأتي بالعلوم اللي نباها. عطني علومك وانا ضيف وابغى علم المعازيب، ما يبغى المعنى تركي. انت تبدا المعنى وانا اخبر عندك علوم طيبه والمعاني عندك والعلوم عندك. هنا تركي سلم الفتل لحمد الشيباني. تركي ذكي جدا ما يدري ايش يدور في خاطر الرجل. فانا لو بديت معنى انا ما اعرف ايش يبغى حمد، فقال يا حمد استلم المعنى وافتل في الطاروق. هنا تركي حمد كان يبغى يشوف تركي يريد استلام قياده الطاروق، اول شيء احتراما لابو نايف
موضوع شيء جديد في الساحة، إثارة في الساحة. تركي قال استلم الطاروق وافتل والنقض عندي. تفضل يا أبو موبي. الله أكبر مع الأيام يا كثرة عجيب، النافر اللي بعد ما ضيرت نسمع رغاه. الله أكبر في الزمن يا كثرة التعاجيب، النافرة اللي ضيرت نسمع رغاها. هو شوف، أنا أبرمي المعنى على طرفين ولا أعلم فين تروح، ولكن شاعر كان مبتعد عن توجه ورجع اليوم، والنافر هنا يعني من النفور ومن طبعا، وناخذها على برضو على وجه الآخر. الشاعر هو شاعر المكتب اللي ما هو راضي اليوم عن هذا الصلح ونافر عن الطريق. فحمد الشيباني ذكي جدا، رمى البيت على التوجهين وقال لتركي أنت من تريد من هؤلاء الشاعرين أن نستلموا أو يكون معنى لنا؟ تفضل. القضية طبعا. تفضل يا أبو مو. ما دام في كافك الايمن مثل شلفة راعي، ازرق به الفارس اللي رحلته في مبتداها. ما دام في يدك شلفة مثل تراحيب، ازرق بالفارس اللي في رحلته في مبتداه. طبعا الرحلة طبعا هو الشاعر الذي عاد إلى المكتب، أو الشاعر الذي قاد الصلح مثلا نقول الإمبراطور. فيقول ما دام في يدك شلفة تراحيب، أنت في يدك إعلام قوي يا تركي، أو أنت في يدك يعني أنت اليوم سيد الساحة وحاكمها، في يدك شلفة، في يدك التحكم في الساحة الشعرية. لا تجعل الأمر هذا يتم. الأمر هذا حمد الشيباني يرى أنه ما في صالح الساحة الشعرية ولم يبنى لخير، فيقول أنت القوة عندك شلفة الراحيب على القوة. فيقول انها النقاش او الاجتماع هذا او المؤامره اللي من خلف الكواليس يا تركي باعلام او بقوتك الشعريه في الساحه. تفضل يا ابو مو. البدو لو يرخصون المال في حرش العراق، يراقبون النجوم اللي تلالا في سماها. يا اخي تركي الفين هذا عجيب. البدو اللي يرخصون المال في حرش العراقيب. يا اخي اغلى ما عند البدو الابل، واغلى ما عندهم اقتناءها، واغلى ما عندهم. فيقول اغلى يعني يراقبون السماء اللي في، يعني تخيل انهم، انا اعتقد ان الجمال هنا الوصف بها هو الشعراء لو يقتنون او يجلبون الشعراء الكبار او الشعراء، هم عيونهم على النجوم اللي في سماء، هم عيونهم على الشعراء اللي استقطبوهم لا لصلح ولا لاجتماع ولا لمؤامرة، عيونهم علينا حنا النجوم اللي في السماء. أنا سفر الناس اللي لهم جماهيرية في الساحة الشعرية، فهم يستقطبون الشعراء هؤلاء ويدفعون الغالي والنفيس، مو عشانهم ترى ولا عشان لا عشان النجوم اللي في السماء، كله عشان الإضرار بنا في الساحة الشعرية. تفضل. احسب حساب ثيابك لما جرت عواها. يا ذيب يلي في المرقاب تجر عواك يا ذيب. شوف يا ابو، كان هناك يتكلم عن شلفة تراحيب، فهنا تركي موجه رسالة،
يقول انت ما انت لحالك في الساحه الشعريه. انا اعتقد ان تركي الفيني هنا اعطى كل الرجال حقوقه. ترى ما انت لحالك في الساحه الشعريه، انتبه، ترى حولك ناس وحولك، واحسب حساب الشعار والنقاد، واحسب. وانا اعتقد انه هنا يقول احسب حساب الشعار وايضا النقاد. احنا ما نبغى طاروقنا واضح، ولا نبغى الشعار، احنا ما نبغى الشعار يزعلون علينا. فخل الموضوع يعني بطريقه تركي وصل له الرساله بطريقه جميله. انا اعتقد ان فيها هدف، ان تركي يبى يقول صيب الهدف، ولكن لا يزعلون لا شعار وما وده، ومدارى لخاطر الشعراء الكبار اللي حضروا معه. لا بد لو طالت الايام يصفن المشاري. الله. الأول جات والأخرى تابت مسك سرها. طيب يقول طالت، يقول لو طالت الايام تصفى المشاريب. لابد ان الدنيا تصفى بين الناس والصلح يجي. والاولى جات والثانيه تبى تمسك سراها. اعتقد ان في شعراء كانوا برضه يلعبون على الوتر هذا او مختلفين مع هذا التوجه. هذا من باب ان حمد هنا بالامانه، والثانيه تبى تمسك سراها بباب من التحكم، او ان مثلا خلينا نقول في التوجه اللي في تركي ان احد مثلا الشعراء رجع وفي شاعر راح للمكتب وربما يرجع قريبا، وانتم تعرفون من اقصد. تفضل يا ابو. احنا نغطي الابيات طبعا يا اخوان. اللي ما ظالم على ايام يترك تجارب. الله الله. اللي كتبها على وضع النقاقد مقدارها. يقول اللي ما ضال يا تركي مع الايام تجارب. انا ما ضيت للتجربه هذه يا تركي، وانا تراني قاعد اقراها لك الان. اللي ما ضلت لي انا قاعد اقراها، ترى بيت حمد هذا جميل. انا يا تركي قاعد نقول لك تجربه صارت لي. انا كنت مخاوي ناس وقريب وبعيد، والحمايه في الساحه الشعريه، هذا الكلام غير صحيح. انا نقول لك تجربه الان. أشلفة تراحيب، وأنت يا تركي من الشعراء القويين، وإعلامك قوي، وحضورك وجماهيريتك قوي. اعتمد على نفسك. أنا أعتقد أن حمد هنا تجارب وينقلها التركي الميزاني، وربما أن تجارب حمد يعني شفناها آخرها يعني شاعر يحضر إلى الملعبة ويعتذر من عند الصيوان، أو أمور كأنه يلمح حمد إلى أمور صارت مع القريبين، فما بالك البعيدين. تفضل. تكسب رضا ربك ولا تكسب رضاها. الناس تكسب رضا ربك ولا تكسب رضاها. يعني سبحان الله يا أخي، الله عز وجل يغفر ويصفح، والناس هنا سبحان الله لا تغفر ولا تصفح. وفي ناس يعني يقول التركي في البيت الأول الدنيا هذه كأنه يقول مرت عليه أبو موض. الكلمة الأخيرة القافية شني؟ نعم دقيقة. تكسب رضا ربك ولا تكسب رضا. نعم. يقول دائما الناس يعذربون في الدنيا، فاحنا دائما نقول الله يقلع والله، وبعضهم اعوذ بالله، واحنا نعرف وين يوصلون. والعلم في الناس والله ما تكسب رضاه لو تسوي اللي تسويه. فهنا تركي يلمح انك انا فعلا خاويت كثير في هذه الساحه الشعريه، والله انك ما تكسب رضاهم. احنا اهم شيء عندنا رضا الله عز وجل، ولكن انت لا تحاول انك يعني الدنيا ما فيها عذارب. العذارب في البشر واجناسها واطرافها
الطيافة اللي مرت علي أنا تراني أيدك حمد في رايك، إذا كسبنا رضا الله عز وجل ما همنا البشر. انا نقول الرصاص الحي خير من المساذيب، والبندق الطيب لا شك ظالم اشتراها. يقول حنا نقول الرصاص الحي خير من المساذيب. أنا رجال الشعراء أنا يقول لك الذخيرة الحية خير، والبندق خير مشتراه. يعني أنا كان يتكلم عن مثلا رجعة واحد لتوجه تركي، وأن آخر سيرجع بعد الطارق الأخيرة اللي هو محمد العازمي، يعتقد ذلك. فيقول هنا يقول البندق الحية، هنا بالعكس يقول أنا ما عندي مشكلة خير من المساذيب. فكأنه هنا مجرب محمد العازمي من أول، ويقول فعلا هو بندق تصيب وبندق عليها الكلام. ولكن أنا مريت الآن برصاص وبمحازم مساذيب، واللي مريت به ما يعني أنا أعرف محمد العازمي عن تجربة، فبندق من خيرة البنادق وبندق تصيب، أو عبد العزيز العازمي. ولكن المساذيب يعني خلينا نقول دائرة الصلح الأخيرة. مسائل ما لو يمين ايام قدم الناس ويغيب، الله اللي دخل صب اللي دخل عند قوم الصبح مشدور عصاه، اللي دخل عند قوم الصبح مشقور عصاها. أنا أقول له قال الصلح مشقور عصاه واختصرها. يقول مسيلي ما يحضر أيام ويغيب، واعتقد أنه من يدير هذا الصلح من خلف الستار. وحمد الشيباني بالأمان يقوله، ويعني حمد الشيباني خبير بهذا الرجل، يقول احنا جربناه ونعرفه. مسيلي إذا دخل بين قوم شقر عصاها، فكانت البداية من عندنا وإحنا عارفين العلوم. فحمد الشيباني بالأمانة يعني يجيب العلم من الآخر. مسيلي ما يحضر أيام ويغيب. ترى حمد هنا ينبه، ترى إذا حضر الرجل هذا اعرفوا أن في شقر عصا في الساحة الشعرية، لأنه يغيب وغيابه كثير ولا يلعب كثير. تفضل يا أبو. السيوف الحدب وسوق المظاهر، لا بانس الا السيوف. وين كيف ايه شنو بيتك؟ لا بان رد النقال اللي يجيبون المكاسب، ونغذر بالجم قدم القوم ونخيب رجال. هنا اعتقد ان حمد هنا احد الشعراء المعارضين على الصلح، يقول له تركي روح عنا معك، نبى نرد العلوم زي اول، والجم اللي سووه نبى نغثرب يعني الصلح هذا، لان الصلح هذا ليس على وضع النقا، وصلح مزعوم، وصلح لا ياتي بخير. حمد الشيباني هنا انضم الى عبيد الله القارحي، الى سفر الدغيلبي، الى عبد العزيز العازمي، الى محمد العازمي، الى منيف المنقر، عبد الله بن عتقان، شعراء كثير. فكان هنا حمد الشيباني يقول قد هاي ابو نايف وحنا طوابير. تفضل. وظل العرب معانا عند لزوم ولا مطالب، حنا نقدر وجه القوم ونحشم لحام. يقول بعض الراجل اللي يغيب ويروح ومسيلمه هذا ما له عندنا مطالب ولا بيننا وبينه شيء، لكن حنا نقدر ننهيه وهو غايب من الساحه. لكن احنا نقدر الرجال. انا يلعبون معي من رفاقته عبد
عزيز وغير عبد العزيز، فاحنا نقدر الرجال، ولكن نقدر يعني احنا ما بيننا وبينه مطالب، لكن هو يسعى للاطاحه بنا في الساحه الشعريه ولا نعلم لماذا، ولكن احنا لو نتلح يعني ما احنا متقفينه، لاننا نقدر الرجال اللي معنا ونقدر اخوتها. طاروق ابو ساري. كنتم في الطرق الجميل بين سيد السيد حاكم ترك الميزاني وشاعر عتيبة حمد الشيباني، ودمتم سالمين. ابو موضي تعقيبك على الطاروق، وش البيت اللي عجبك؟ ملك المنبر فين اصاب فين اخطا؟ تفضل. والله شفت لا